السلام عليكم ومرحبا بكم خوتي خواتاتي المشاهدين الكرام الاعزاء الحباب، اهلا وسهلا ومرحبا بكم عندي من جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى تكونوا راضيين عليا، نتمنى تكونوا راضيين على خلتكم حديدانا. ايوا انا جيت ورجعت لكم من جديد، راني توحشتكم بزاف وبزاف، وكنشكركم على الدعم ديالكم وعلى كل واحد اشترك جديد في القناة، ودائما كنرحب بالقديم وراهي الدار داركم. مرحبا والف مرحبا، غير اننا كنفرحوا وقت ما زاد عندنا شي فرد لهاد الأسرة الصغيرة المتواضعة، ونتمنوها تكبر وبكم غادي تكبر إن شاء الله. عدنا والعود أحمد، دائما ندورو وندورو وندورو ونقولوا نرتاحوا شوية من هاد المصيبة الكحلة، ولكن والو، فين ما مشينا كنلقاوها في وجهها. إذا ضروري خصنا نتصداو ليها ولا نردو عليها ولا نواجهوها ولا نهاجموها، حيت دايرين كي الكلاب المسعورين حاشاكم، وهاد الكلاب ضروري ترجموهم بالحجر باش يخافوا ويهربوا، ولكن الكلاب كيخافوا ويهربوا، اما هاد الناس والو ما بغاوش يهربوا، كيعجبهم النباح والنواح، حيت عايشين فيه، عايشين في الزبل وعايشين في الوسخ وعايشين في القذاره، وبالقذاره عايشين حاشاكم، ماشي كلاب بل خنازير، خنازير كتعيش في الغيس وفي الوسخ وكياكلوا من الوسخ. عادي جدا عند هاد العائلة المسعوره المكبوته المخموجه الموسخه. ايوا نتمنى منكم تدعموا هذا الفيديو وخلتكم حديدانه تفرح بيكم، وتطلعوه وتبارطاجيه، ونتمنى اللي يلا كيدخل عندنا ويشوف قناتنا من جديد اول مرة يشترك وينضم لينا حتى هو، وتعطيونا les likes ديالكم والتعاليق الزوينة ديالكم كيف ما كانت، زوينة ولا وزله زوينة. حنا بغينا الزوين حيت حنا زوينين وبغينا الزوين يكون معانا. وها حنا نبداو، منين نبداو مع حاشاكم السريعة البواله اللي عندها رقم قياسي في الالقاب السيئة. هاد السريعة الشيطه البواله مولات الضرسه مولات السطل مولات الغوص. حاشاكم وحاشا المستمعين. حالتها وحالتهم مساكن يورثى لها، بقاو فيا شوفوا مساكن. كل وحده فاش كتخمم، كل وحده غارقة في المشاكل ديالها، وانا اللي ما فهمتهاش هاد الاسرة غارقة في المشاكل، وهاد السريعة علاش دخلت راسها في هاد المشاكل وفي هاد المعمعة؟ وعلاش عباد الله؟ راه كيف ما كانت الحياة السيئة القبيحة اللي كانت كتعيشها قبل وراها كانت افضل بكثير من هاد العفرة ديال الغيس اللي غرقت راسها فيها، وراه حمقى وراها اغبى مما يكون، اغبى انسان على وجه الارض هي هاد السريعة البواله حاشاكم. مسكينه كانت كتحلم بزاف وتزوجت بهاد المفرقع، قالت ولا هو اللي غادي يخرجني من هاد العيشة ديال الذل اللي كنعيشها، من الزناقه ومن الصال للصال وحاشاكم، من بار لبار وحاشاكم، من هادي وهادي. دخلت رفعت طلعت بطريقة صاروخيه وهي تطيح بأسرع من الصعود. كانت كتحلم راسها مسكينة أنها تكون نجمة اليوتيوب كيف ما كانت نجمة اليوتيوب بما هو جيد ولا بالفضائح، وفعلا كانت نجمة سوداء. في سماء اليوتيوب، نجمة ملوثة حاشاكم. كان دائما كتجد مع سعاد، كتجبدها حتى لا سعاد ما جبدتهاش، ولكن سعاد عطات لهم الخالة، لا هي ولا رجلها، وعايشة الحياة وصافي. الا جبدتها دابا من غير ما يكون شي سبب، تكون تبان بحال شي حاشاكم شي دوده خازه كتشوف شي حاجة تلصق فيها ما لقاتش. وسعاد عطات لهم النخاله حيت فاقت وعاقت، ناس نصحوها المنتقدين والمحاميه ديالها، وبالاخص العائلة ديالها واختها سميرة اللي كانت عادتها والصراحة سميرة راه القلب الكبير. لو كانت شي وحده هذاك الشيء اللي كانت دارت ليها اختها محال تسامحها، ولكن غضان في العديان. وفعلا لان الدم عمرو ما يولي ما. ها هما رجعوا، ها هي وقفت معها في هاد المحنة ديالها. والصراحة الله يدوم المحبة بيناتهم، حنا ما بغيناهمش يتفرقوا ولا يكونوا مشاكل بيناتهم، وبغيناهم يوقفوا مع بعضياتهم. ايوا المهم هاد السريعات تسد عليها البزبوز، تسد عليها الحنفية، تسد عليها الروبيني، وتسدت عليها الزباج. ايوا المهم جميع مصادر مدخل الادسنس صافية مع المصائب الكحله. ملي شراو ديك الكراج عينوا راسهم من قال الى شريت الكراج ب90 مليون، الا عرف بلي راه عندي 100 مليون اخرى كاينه محطوطة. ايوا من داك النهار تقاس بسهام العيون. عين راسو، مع ان الفيديو مسحوب 5 دقائق، ومع ذلك السهام جات فيه مباشرة. القناة الاولى الكبيرة مشات، القناة الزوجة اللي دارها حتى هي مشات الله يرحمها، دارها في القبر بزوج، باقي ما صل القبر ديال هاد القناة الاولى جات اختها. احفر القبر حتى حداها، قال لهم غادي تواسوا مع بعضياتكم، الاخت الكبيرة مع الصغيرة. وبقى كيغوتو كيدبزو في ديك القبر دوك القنوات. انت خرجتي عليا، انت علاش جريتيني معاك؟ ويلي. ايوا خصهم يكملوا الدين اللي عليهم ويصلحوا داك المحل الخربان، والبنات خصهم البيوت كل وحده ببيتها، وخص في عليه الدين، وخصو يرفع هاد القناة الثانية، خصو الادسنس حيت مولفين بادسنس ومولفين بالفلوس، ودابا تقطع عليهم كلشي ويبس عليهم كلشي. قالوا فكروا مع راسهم شنو نديرو شنو نديرو. شوفوا حالتهم كي ولات، خصوصا السريعة اللي حتى الكرش ديالها اختفى بسبب المشاكل والتفكير. حيت ما كان لا حمل لا والو. ايوا المهم اش غنديرو اش غنديرو. سعاد راه سدت علينا الباب، ما بقيناش نقدروا نطلعوا عليها ولا نجبدوها. ايوا شكون كاين في الباب، شكون كاين حدانا، شكون اللي نقدروا نجبدوه ونديروا به البوز لعل وعسى. وممكن حيت هاد الساريه موالفه في البوز، قالت ارا نجبدو نعايرو المتابعات. دوك المتابعات اللي كيتفرجوا فيها وخصهم العصا والزاد فيهم. حيت فعلا اللي كيتفرجوا فيها من نفس الفصيله ديالها وكيشبهوا ليها في كلشي، لا في الاخلاق لا في السلوك ولا في التحرميات ولا في تشتيت الاسر ولا يعني بحالها. وراه عطات لهم الراس وتنعتتهم حاشاكم بالعاهرات، حيت فعلا ما كيتفرج في هاد الحثاله غير اللي بحالها. انا صراحة المتابعات ديالها، اما المتابعين ديالي راهم محترمين والله يحفظهم وغادي نموت عليهم وندافع عليهم. اما المتابعين ديالها الا دخلتوا للتعاليق ديالها غتلقاهم غير كيصفقوا ليها، صفقوا العقوق، يصفقوا ليها على الوصف الغوص ديالها، وصفقوا ليها على التصرفات ديالها، الكريم ديالها، الاحتيال ديالها، المصائب ديالها، يصفقوا ليها ويدافعوا عليها ويشجعوها تستمر في هذه المسيرة. اذا غزات فيهم، ها هي عطات لهم الراس كاملين، جمعتهم كاملين. باللي كيدافع عليها واللي كيجي معها كاملين. نعتتهم بأسوأ النعوت، وصفتهم حاشاكم بالعاهرات بالخبيثات، باللي كيهضروا مع راجلها ويصونوا ليها في نصاصات الليل، وهادوك اللي كانوا كيبكيو عليها في المنصات مساكين كيشفيو العديان. انا مالي ليها ليهم يدبروا راسها، وضروري خصها دير شي مشكل باش دير ال buzz والادسنس يطلع وميمي يدخل، وها هي مستمرة، وهذا هو الاساس اللي جاي عليه. ايه ايوا من المتابعين للمنتقدين للكلاب الضالة للحيوانات، والو والو تنبش نمل.